السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير يا ربي، ويدخل علينا هذا الشهر الفضيل بالصحة والسلامة والرزق والهنا يا ربي لجميع المسلمين يا ربي. انا دابا غادا للمدرسه، غادا بولدي، غادا به المدرسه. راه ما كيبغيش يفيق مع الصباح، عرفتي؟ راه ما كان غادا اصلا سخفانه بالطريق، لحقاش مدرسه بعيدة هذه اللي كنديه ليها، مدرسه بعيده، باقي هو يلا عنده غير الروض. ايوا ما كيبغيش يفيق الصباح، بزز باش كنضارب معاه باش كنفيقو باش كنبدل ليه، صافي تا كتافي ما كيبقاوش عندي. ايوا وها نتوما معايا، وصباحكم مبروك ونهاركم مبروك يا ربي بالصحة والسلامة والرزق. غادي ندي دابا يحيى المدرسة وغادي نرجع نمشي نخدم. ايوا دابا البنات من بعد ما خدمت وجيت انا يلا دخلت للدار، حالتي شوفوا وجهي كيفاش داير، العيا ما قاداش نوقف، ولكن ما عندي ما ندير، ضروري خاصني نوقف. الدراري صايمين، ضروري خصك تخربقي لهم شي حاجة لفطورهم. واخا هاد النهار انا راه ما درتش فيه كاع شي حاجة كثيرة، هاد الفيديو هذا راه قسمته لكم على جوج مرات، هذا غير النهار الاول ديال رمضان، عاد باش غنعاود نحط لكم واحد الفيديو واحد اخر. هنا راه دخلت الكوزينة، ها المواعن غنبدا نغسل هاد المواعنات ونقاد كل حاجة نرجعها لبلاصتها، واخا ماشي شي تقاديد، عا كنحيد من قدامي باش يبان ليا فين وقف وصافي. هنا راه حطيت السكر درتو في بلاصتو، خويتو بلاصتو. هنا هاد البواطه هادي درت فيها مطيشه، درت فيها كنور، داكشي اللي غيخصني. ايوا نطرف تما كنقاد ونغسل المويعنات وغادي عندي الدجاج غنصاوبو، غنصاوب الربيع. ايوا الفيديو الاخر نحط لكم، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو باش ما يجيكمش طويل، قسمت لكم الفيديو على جوج مرات. عاش غنعاود نشارك معكم النهار اللي غندير فيه الحريره وغندير فيه هذاك النهار الاول اللي مشيت خدمت وهذا جيت عيانه، درت عاد داكشي اللي قديت عليه، ما درتش شي حاجة كثيرة. ايوا نتمنى منكم هذا الروتين خفيف بسيط يعجبكم، ونتمنى منكم دعوات ديالكم وتشجيعات ديالكم. و من نهار اللي ما كنحط حتى شي حاجة كنتوحشكم، والله القسم الا كنتوحشكم، انا منكم وانتم مني، وكنتمنى منكم الدعوات ديالكم. الله يسهل على الجميع. هنا غادي ندوز غادي نغسل هاد المويعنات، راه درت جافيل، درت الصابون، غنغسل هاد المويعنات، غنغسل ال potager ديالي، غندوز على البوطه حتى هي واحد المسحة خفيفة. هنا راه انا دايرة جافيل في هاد القرعة، غادي نرش شوية. ملي وليت كنديرو في القرعة كنعرف كيفاش نرش، اما كنت كنخوي هكا من البوديزه عرفتي راه كانوا صبعاني كيطيبوا، مع انا جافيل ما كنزيدش فيه الماء. ايوا صافي هنايا راه عندي الدجاج، راه جبدتها غادا نغسلها. عرفتي البنات انا الدجاج راه كنجيبو بحال هذا مثلا، كتجيباه البارح كنرش فيه الملحة وكنجيبو مع دموله اصلا بالحامض، كنخلي فيه ديك الحامض والملحه، نخليهم يباتوا فيه. عرفتي ملي كتجيو تبغوا تغسلوه كيتحيد هذاك الريوق، كلشي داكشي ديال ديك الشحمه هذا كلشي كيتحيد، وكيجي الدجاج عرفتي راه فيه واحد المذاق ما نقولش لكم عليه، كتجيو ما تقنعوش منه. لحقاش انا واكله الدجاج عند الناس وما واكلاش، غير كندوقو عرفتي راه ريحه السفوريه هكا كتعطعط منه، غير كيجيبوه كيشلوه هذيك الساعة، واخا تغسليه بالملحه والحامض ما كيتغسلش مزيان، عا كيجيبوه كيديروه في الفريغو، ملي كتجبديه هكا كيجي مسفر. هذا عرفتي راه ما تقنعيش منه البنات، والله القسم ما تقنعيش منه، كيجي واحد المذاق فيه بنين، ما كتبقى فيه لا ريحه السفوريه لا شي حاجة. كنغسلو هكا مزيان، كنفركو بديك الملحة حتى كنحيد منه داك الريش الرقيق، وكنحيد منه ديك الشحمه ديالته وكلشي، كنغسلو مزيان، وكنعاود تاني نشدو وكنعصر فيه تاني الحامض، وكنلوح فيه هكا واحد المعلقة ديال السكينجبير، وكنخليه تاني. انا اصلا ما كنزربش على الدجاج، لحقاش كنخلي السكر عندي ديما، كنجيب الزيت باش ما نوقفش عليه. صافي كنخليه تاني تا يرقاد في داك، يشرب ليا تاني ديك الملحة ويشرب تاني ديك السكينجبير والحامض وهذا. عاش كنخليه ينشف، عاش كندوز نقطعو ونديرو في الفريكو. عرفتي راه كيجي البنات كيجي واعر، كيجي ما فيه لا سفوريه لا حتى شي حاجة. كيجيو ما تشبعوش منه، بالخصوص الا طيبتوه هكا كنتو بغا طيبوه مع العطريه ديال الدجاج هكا عيب زويتينات والحامض، كيجي واعر، كيجي مدغمر بحال كتاكلي في الدجاج ديال العراس. ايوا نتمنى هذا الروتين خفيف ظريف يكون عجبكم، ونتمنى منكم التشجيعات ديالكم، ما تبخلوش عليا بال like ديالكم وشي commentaire زوينة اللي كتزيد تشجعني وكتزيد توقفني، كتقول لي وقفي واخا نكون عيانه نوقف. ايوا شكرا لكم بزاف والهلا يخطيكم. هنا شو راه هذوك الفخيضات ما بين الفخوضه كيكون هذاك بحال الريوق هكا، هذاك راه ما تيبقاش شي، ما كيبقاش فيه مع ديك الملحة، وهذا غير كتبداي تجبدي كيتحيد. ايوا هنايا كما قلت لكم انا غادي ندوز هنا، غادي نعصر فيه هاد الحامضه هادي راه لقيتها ناشفة، غادي نعاود نزيد حامضه اخرى وغادي نعصرها مزيان، وغادي ندير عليها معلقه ديال سكينجبير وغادي نخليه على جنب. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، قسمت لكم هذا الفيديو على قسمتو على جوج، تنعاود نحط لكم فيديو واحد اخر فيه تحضيرات اخرين. ونتمنى لكم التوفيق للجميع، ونتمنى الشفاء للجميع، كاع اللي مريض الله يعمر ربي يشافيه في هذا النهار العظيم عند الله. الله يشافي جميع المسلمين يا ربي، والله ينزل الحنانه، الله يلطف بينا يا ربي، الله يحنن علينا القلوب كما كنقولوا. هنا راه درت هاد المعيلقه ديال سكينجبير، وهنايا غادي ندوز باش نبدا نقطع الربيع. غادي نقطع الربيع باش غادي نبغي نصاوب به الحريره. انا راه قلت لكم كنت عيانه ما حضرتش التحضيرات اللي هي عنقصت وصافي، علاش ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. قلت كل فيديو غادي نحط فيه تحضيرات روتينات وحدين اخرين. ايوا هنايا راه غادي نقطع هذا الربيع اللي عندي كله، غادي نقطع الكرافس تا هو نصاوبو، غادي نغسلهم مزيان وغنخليهم في الشبيكات يتسقطروا. هنا راه انايا غسلت الربيع ديالي كله، هنا الربيع هنا الكرافس، خليت كل حاجة بوحدها باش كتسقطر. ايوا نتمنى لكم تشجيعات، وشكرا لكم بزاف. الى فيديو قادم ان شاء الله.